والدي أنا ولدت في مدينة غرناطة. أمي ووالدي الاثنين من مدينة من قرية صغيرة في شمال مدينة غرناطة اسمها بويبلا دي دون فادريكي. مهم. كان اسمها الإسلامي قبل سقوط المدينة لا بولترويلا. آم، والدي وأمي ذهبوا إلى غرناطة، أنا ولدت هناك، وعندما كان عمري 2 أسلموا. ف كانت قصة إسلام جميلة نعم، ولها سنعود علاقة جدا بالمغرب، صح. بمملكة المغرب، لأن والدي كان يدرس الموسيقى الأندلسية، كان يحبها جدا، الفلامينكو والموسيقى التقليدية في منطقتنا وهكذا. وأمي كانت ربة بيت، يعني كنا نعيش في حي البيازين وأنا كان عمري 2. وحصل شيء في أسبانيا، وهو أنه جاء قانون حرية الأديان، يعني قبل ولادتي ب2 هذا القانون يعني كان صادر في أسبانيا. فكان فجأة ظهر المسلمون الجدد في غرناطة، فكان ما هو هذا القانون حرية الأديان يعني؟ نحن في أسبانيا منذ سقوط الأندلس، يعني منذ سنة 1492 إلى سنة 1978 كانت الدولة قانونيا لابد أن تكون مسيحي. فإذا أنت أسباني لابد أن تكون مسيحي، فلم يكن هناك حرية للأديان، يعني يعني إلى غاية حتى الستينات، إلى تقريبا الثمانينات. نعم. الثمانينات. فلذلك إذا ذهبت إلى إسبانيا وبحثت في أسماء الناس ستجد أن كل من ولد إلى السبعينات تقريبا سيكون اسمه يا خوسيه، أنطونيو، أسماء لها علاقة بالدين المسيحي، أو إذا أنت سيدة سيكون اسمك دائما مركب مع ماريا دولوريس، ماريا خيسوس، ماريا البرتا، دائما في اسم مريم العذراء قبل الاسم يعني. وقبل ذلك كان على كل إسباني أن يكون مسيحيا، هذا مفروض نعم، بالقانون. كان قانونيا، يعني لا يوجد حرية أديان في أسبانيا. يعني نحن الآن ننظر يعني نفكر في هذا نراه غريب جدا. طبعا. صحيح، يعني طبعا. من أسبانيا تغيرت كثيرا يعني في السنوات جدا. الأخيرة. فوالدي كان عنده بيت صغير في حي البيازين، وأجره لعائلة مسلمة، فكان أسباني. كان له يعني ممكن أسلم قبل 3-4 سنوات، وجاء عندنا وعاشوا عندنا، يعني كانوا جيراننا. فوالدي كان يدرس الموسيقى، وجميع أصحابه وأصدقائه في هذه المنطقة بدأوا يسلمون. فهو كان يقول لهم: أنا لن أسلم، لا لا، أنتم كلكم يعني صرتوا غريبين جدا، تدخلون في هذه الطائفة الغريبة، أنتم تجننتم هكذا. فحتى أقنعوه، يعني جميع أصحابه أسلموا تقريبا، يعني دائرة وفي هذه أصحابه. اللحظات هو يعلم بأن لديكم أصول موريسكية لا أو لا لا يعلم لا، هو شيء. لا يعلم أي شيء. سوف أتحدث لاحقا عن طبعا موضوع طبعا. التاريخ يعني حتى تفهموا جيدا. لكن ثم ذهب مع أصدقائه وأقنعه وذهب إلى المغرب. وهو دائما يقص لنا هذه القصة، يعني هو يقول أنه كان أصدقائه دخلوا للصلاة في المسجد في الرباط، ووالدي بقي في السيارة، قال يضحك منهم، يقول لهم: أنتم مرة أخرى رؤوسكم في الأرض، يلا مرة أخرى. فهم كلهم أسبانيين مسلمين جدد. فوالدي يعني قال أنه كان في المسجد أحد وضع شريط فيه قرآن، لم يكن يعرف أنه قرآن في ذلك اللحظة، سمع صوت جميل جدا، قراءة ذكره بالفلامينكو، ويعني هو كان له يعني مسيرة يبحث عن يعني عن جذور الموسيقى الأندلسية وهكذا. فيقول والد أنه بدأ يبكي، لا يستطيع أن يتوقف من البكاء من كثر ما تأثر بهذا الصوت. وكان هو الذي يقرأه ونزل من السيارة وقال: ما هذا؟ قالوا له: عبد الباسط عبد الصمد. فوالدي يقول ركب السيارة وذهب من هناك، لم يكن يريد أن يروه أصحابه، دخل إلى مسجد صغير بالقرب منه، هو يوم أخذنا نحن رأينا المسجد وهكذا، وألقنا الشهادة هكذا، قال: أريد أن أسلم. فقالوا له: ما اسمك؟ قال: عبد الصمد، بسبب عبد الباسط عبد الصمد يعني. فلذلك والدي كان اسمه أنطونيو وسمى اسمه عبد الصمد. وعندما رجع إلى إسبانيا بعد مدة، أمي حكت لنا قصة أخرى. طيب يعني لا أعرف، يعني حتى لا أعرف لو والدي يعرف ذلك، لكن هو أعتقد كان يوم يعني يتحدثون هكذا، والدي أمي غضبت من شيء، فقال لها والدي: لا تقولي لي مرة أخرى أنطونيو، أنا اسمي عبد الصمد. فقالت أمي: طيب لا تقول لي خوسيفة، أنا اسمي ميمونة. فكانت أمي أسلمت يعني في نفس الوقت، ما قالت شيء لوالدي، يعني جلست مدة هكذا صغيرة، خافت، يعني قالت ممكن هو سيقول ماذا فعلت،
وهكذا دخلوا الاثنين في الإسلام. أنا كان عمري 2 سنين، بعد سنة فهم يعني تصوروا يعتبرون الجيل الأول من مسلمي أسبانيا ما بعد كأسبانيا قانون حرية الأديان. اعتنقوا الإسلام بحرية. يعني هم بحثوا عنه، فهم بدأوا من صفر، ولكن لم يكونوا يعرفون أن في داخلهم كنز كبير من التراث الأندلسي اللي كان مختبئ يعني داخلنا نحن كأسبانيين. وما زلنا يعني بعد تقريبا والدي أسلم منذ 40 سنة، ما زلنا نكتشفه. يعني ما زلنا نحن نكتشف الوجود الأندلسي الإسلامي داخلنا كأسبانيين. والدي ثم بعد ذلك يعني ذهب، يعني حتى أرد على جوابك عن نعم. كيف هو عرف أنه موريسكي لأنه أو إلى غاية إسلامه هو بالنسبة له مواطن إسباني مواطن عادي، أسباني ليست لديه عادي. أي علاقة لا، بالحضارة الإسلامية ولا لا شيء غير أننا مثل معظم الأسبانيين نحن نقول أولي عندما نقول في الفلامنكو أولي، ونحن لا نعرف أن نقول الله، نقول الله هو أولي، هو نفس كلمة الله تحولت إلى أولي. حتى في التعجب الإسبانيون يقولون ألا. ألا. كل شخص في أسبانيا يقول ألا يوميا، أو يقول أوخلا، أوه الله، الله، أو يقول للشخص الذي ليس له مكانة من دندي، من دون دين. أو إذا غضبنا جدا نقول استسون كافري، هذا كافر، نستخدم كلمة كافر إلى الآن. فيعني كل هذه الأشياء والدي في هذه اللحظة ما كان يعرف شيء، لا هو ولا الجالية التي أسلمت في وقته يعني في مدينة غرناطة. فبعده هو يحكي لنا أنه بعده بشهر أو هكذا ذهب إلى بيت أهلي وصلى يوم، وجدتي الله يرحمها فتحت الباب ورأته في السجود، فهي خافت، يعني قالت ماذا تفعل؟ هو أخفى الأمر عليها؟ نعم، لم يقل شيء لجدتي، لم يعني في ذلك الوقت، بعد ذلك لا، لكن في ذلك الوقت كان كل شيء جديد. يعني تصور أنا والدي كان صغير، يعني كان في 20 من عمره، وأمي كانت فقط عمرها 22 سنة يعني عندما أسلمت. فأنا دائما ما شاء الله يعني أقول يعني كانوا يعني قدوة، يعني هم هكذا صغار واختاروا هذا الطريق. فإذا وجدته وهو يصلي، وجدته وهو يصلي، فجدتي قالت له ماذا تفعل؟ والدي انتهى من الصلاة ونظر فيها قال لا تخافي أمي، أنا أعبد نفس الرب، هو الله، هو ديوس، ولكن أعبده بطريقة مختلفة. وحبب يعني يقلل من خوفها، ماذا تفعل؟ وهكذا طبعا تعجبت، فقالت له أنا كنت أرى جدتي تعمل هكذا. فهي هذه اللحظة التي والدي وقع فوقه التاريخ هكذا، قال إذا ما نحن، يعني كيف أنت جدته لم تكن مسلمة، جدتك تعمل هكذا. فهي اللحظة التي والدي رأى أنه نحن كنا عبارة عن تكملة لتاريخ الإسلام في الأندلس، لكن أن الإسلام لم ينتهي أبدا في الأندلس. لماذا كانت الجدة تفعل نفس الشيء؟ لأنه هذا له علاقة بالموريسكيين في أسبانيا، لأنه هذا الموضوع يعني طويل وعريض سوف أشرحه لك، لأنه له علاقة عن كيف الشعب الأندلسي بعد اضطهاده، يعني لا أعرف محمد لو تعرف عن ماذا حصل للموريسكيين. نعم، يعني محاكم تفتيش حصل مع محاكم التفتيش وهكذا في أسبانيا. لأن أنا الجدة لم تكن مسلمة وهي تقوم بما يشبه الصلاة صباحا. ليست هي تذكر ماذا كانت تقوم به جدتها. فنحن يعني نتحدث عن جدتي، نذهب 2 جنريشن إلى الخلف. نعم، يعني جيلين أجيال إلى الخلف. عندما نرى، فطبعا ماذا حصل لنا؟ أنا طوال حياتي دائما أسأل جدتي عن أشياء كثيرة حتى أعرف هذه الحقبة عن كيف أصول، لأنه نحن في حياة الموريسكيين وفي حياة التاريخ الموريسكي الذي سوف أشرحه لك بعد قليل، لدينا توثيق كتابي إلى 1800 وقليلا، ثم ماذا حصل من 1800 إلى الآن نجده في التراث، نتحدث مع أجدادنا ونعرفه. فماذا حصل للموريسكيين؟ أنت لديك شعب إسلامي في الأندلس. طيب نحن دائما نقول سقوط الأندلس، سقوط الأندلس، نحزن عليه كثيرا، لكن هذا السقوط كان سقوط سياسي، لم يكن انتهاء للوجود الإسلامي في شبه جزيرة إيبيريا.